بسم الله الرحمن الرحيم. الله يا رحمن يا رحيم. نعم يا رحمن يا رحيم. ما شاء الله. يا الله رحيم. الله الله الله. ما شاء الله ما شاء الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله يمد نفسك. ما شاء الله عليه. ما شاء الله عليه. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. الله الله الله. ما شاء الله ما شاء الله. نعم خدا ما شاء الله. أحسنت. بارك الله بارك الله بارك الله. هو الله يمد نفسك. ما شاء الله عليك. نعم. ويطول عمرك. الله يبارك فيك. ما شاء الله. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. سبحان الله. الله أكبر. نعم. ما شاء الله. الله يبارك فيك. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. أحسنت. الله أكبر. نعم. أكيد. ما شاء الله. الله. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. الله يا عزيز يا حكيم. يا عزيز يا حكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد. نعم. ما شاء الله. روحه. الله. ست الشاط كذي. ما شاء الله ما شاء الله. الله. أحسنت. إياك نعبد وإياك نستعين. الله أكبر. أكيد. ما شاء الله. الله أكبر. ما شاء الله. ما شاء الله. عليك ما شاء الله. اهدنا الصراط المستقيم. يا رب مستقيم. الله اللهم اهدنا يا رب. الله يا رب. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العلي
الست محمد نعيم ما شاء الله ما شاء الله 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 الله. طيب الله أنفاسكم. ما شاء الله الله عليك. أحسن سيد محمد روح عبد